السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا بتكلم بسرعة لأن بعد شوي أبوي بيجيب العشاء، مدري سحور، لا مو سحور، خلصنا رمضان صح. المهم فأنا هذا الفيديو جاي أشكركم، شكرا على 101 مشترك، ومرة مرة الصدق يعني شكرا شكرا. وما توقعت صراحة التفاعل هذا على الفيديو حق التأسيس، يعني جاب الظاهر 5000 مشاهدة، يعني مرة مرة شكرا. وش اسمه وبس دقيقة. عيني نشب نشب في حاجبي. Okay ouch نشب في حاجبي. طبعا كريبر يعني رسميا يعني كريبر شخصيا قاعد يعيد عليكم، يعني والله عيب بحق ما تحطون like واشتراك. المهم انا قلت اني بسوي unboxing لما العيديات يعني اللي جتني، بس هذه عيديات يعني الأول العيد اللي هي بس من خالاتي وخوالي وجدتي. لا خوالي ما أدري، ما حد عطاني من عيدية من خوالي، ما أدري كلهم خالاتي الظاهر وجدتي. المهم فيمكن أسوي لكم بعد شوي لأن أبوي راح الحين بيجيب العشاء من المطعم وبس خلاص ما أقدر، يعني ما أتوقع إنه بيمديني أصور، فأساسا ما أشوف يعني الأغراض، ما أشوف نظارتي وينها، وين نظارتي شفافة أساسا. يوه يمه هذه تخيل يا مرة شكلي يعني الرحم كذا قاعدة أدور أتحسس. Oh my God يا مرة شكلي كأني ايش يسمونهم ال nerds اللي في الأفلام ذوليك اللي يطقونهم المتنمرين اللي يلعبون كورة المدري وش. المهم مرة شكلي يعني يرحم.